السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، كما كتشاهدوا معنا، عندنا ربعة ديال les spots في هذا المكان. كما كتشاهدوا معايا، غنركبوا ليهم هاد les spots الصغار اللي اللون ديالهم صفر. صراحة كيجيو في المنظر شي حاجة زوينة، عندهم transport كما كتشاهدوا معايا. فغتتابعوا معايا طريقة التركيب ان شاء الله. كما كتشاهدوا معايا الاخوان، كتشوفوا النظرة ديال هاد les points اللي جايين بالصفر، هذا هنا هنا. صراحة كيجيو رائعين، كيجيو زوينين في النظرة كما كتشاهدوا معايا. وكنتمنى من الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله.